السلام عليكم. اليوم غادي نهضروا على ستيف جوبز. اي سيدي، ستيف جوبز المخترع ديال الايفون. ولكن القصة ديال ستيف جوبز ما كتبداش من الايفون. ستيف جوبز تزاد في 1955 في الميريكان، وتلاقى هو واحد صحيبو. هذاك صحيبو كان كيطور في واحد ال PC، فعلا تشاركوا وياه، بداو كيطوروا في les PC، وكان ستيف جوبز هو اول واحد اخترع la souris ال PC. فعلا ستيف جوبز حاول يطور المشروع ديالو ويكبرو، دبروا على واحد الشريك ثالث اللي عنده العاقه، وداروا معاه واحد الشركة وما يسميوها ماكينتوش. هذاك الشريك بغى يكبر كرشو، دار انقلاب على ستيف جوبز وجرى عليه في 1985. ستيف جوبز بقى كيتقاتل.